خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. هذا صاحبي وراه عنده مشكل مع من نقول لهم فهموا. عندي مشكل مع نسيبي، وهذا نسيبي انسان كاين، انسان كبير وتاع برا، ما يفهمش، ما عنده تيك توك، ما عنده. انا ولده، هو اللي راح حارقني ولدي له. انا نبغي ندير اضراب نتحكم. وباش تفهموا هذه العفسه، عرفات ما راش كيما كان بكري. الحمد لله، خلع حل الحانوت، خلعني. انا جيت لقيته واقف، بقى 7 الصباح، راح الحانوت في الخدمه. En plus راح حوس عليه في الجامع. قول لهم بلي حوس عليه. وست عليك في الجامعة يا خويا وما لقيتكش. انا بغيت نتنظم معاك. ثم الانسان راجل وزعيم، ولا محمد يقول لك راني انا حليت حانوت. الحمد لله يا ربي، حليت حانوت صاحبي ورانا نخدم على روحي، الحمد لله يا ربي. ما عندكش، ما عندك. قال لك عرفات صايك راه من نقر المليون دورها تعناش. اه يتعب بالثمانية فين راكبين؟ ليك راه. دراب ما يسيبش غير الاخر. خليونا منكم، خلونا نعيشوا. صحيح زعما صح. انت انا صايم. غير تنوي. قلت لك يا محمد يفهمك حتى في قلبك يفهمك. هذا هو 10 على 10. شوف في واحد معوج بكل شيء طايب، هو يحب غير يدي من عندك. طايب يا محمد، هو يدي ما كاش معاه بالتالي، ما كاش تاع بصح. خويا ما نهضروش، نشوفوا بعينيكم. قال لك la crème، la crème. صحيح. انا ما زوج عشية ناكل مع محمد، سيمانه ولا كلب، ولا سيمانه سيمانه نعطيكم ولا كلب.